السلام عليكم. كدير ال e-commerce وعندك مشكل ديال les images، مثلا ما كتبغيش تخدم بنفس les images اللي كيعطوك مثلا هذوك اللي الناس اللي كيديروا ال dropshipping. عندي لك الحل. donc ممكن تبدل التصويره من هادي لهادي او لهادي، ما كاملاش دقيقه. تبع معايا la vidéo، غادي نشرح لك بالتفصيل كيفاش غادي دير لها. alors السلام عليكم خوتي خواتاتي. باش نبداو la vidéo ديالنا، alors غادي نكريو واحد la page جديدة في ال Canva. كنمشيو directement كنقلبوا على appli، كنقلبوا على Product Studio، voilà، كنسيليكسيونيو هاد الاول هذا، كنديرو ouvrir. donc عندنا جوج الحاجات: كنعطيو l'image اللي غادي نخدمو عليها و la description اللي بغينا، مثلا chaise dans une plage، voilà. كنديرو la génération، normalement ما كيتعداش 10 ديال les secondes، غتكون عندنا التصويره ديالنا ديال ال produit اللي بغينا في واحد chaise في plage. donc نتسناو واحد شويه، voilà. donc ها هي التصويره اللي عندنا دابا، غادي نكبروها واحد شويه. ها نتوما كيما كتشوفوا، ال produit ديالنا هو في ال plage، exactement داكشي اللي قلنا ليه. ممكن انكم تستعملوا بزاف ديال الحاجات، مثلا نقول ليه chaise salle de sport، voilà. غادي نكري واحد ال page اللي هي جديدة ونتسناو la génération. donc كما قلنا 10 secondes غتخرج عندنا الشكل اللي بغينا. نتسناو واحد شويه، voilà. donc هي تصويره اخرى عاوتاني، exactement description اللي قلنا ليه، salle sport وفيها ال produit ديالنا. وكما كتشوفوا، même les détails كي قدنا، التصويره ناضيه. وهنا غادي يسالي هاد la vidéo هادي، حتى الفيديو القادم ان شاء الله. شكرا بزاف على التتبع ديالكم والى اللقاء.